نيثرثن بنر مروت. نيثرثن بنر مروت يعني إلهك المحبوب، أو حرفيا يعني إيه حلو المحبة، يعني حلو المحبة يعني المحبوب. طب أدي نثر اللي هي إله، بعدين ثه والنون، ثن يعني إلهك، ثن أنتي، ونثر إله يبقى إلهك. بس هنا في ثلاثة، لو دول مقصود بيهم جمع يبقى هنا هتبقى ثن الجمع، يبقى إلهكو. بعدين هنا اللي إيه البنر، علامة البنر اللي هي معناها إيه، بنر معناها حلو يعني، علامة دي تتنطق به نور ريه في صوت واحد. بعدين أدي مر، وبعدين ريه تانية يبقى كلها على بعضها مر، ما نقولش مرر، مر داخلة الري دي داخلة في دي. بعدين الواو والته مروت يعني محبة، حلو المحبة يعني المحبوب. يبقى نثر ثن بنر مروت، نثر ثن بنر مروت.